Dédicace لخالي، خالي راه هنايا. اه. ما نعرف شو ما نشوف. يا ودي يا خالي، تشوف علم كبير هنايا. الا جيت هنا عندي مع يا ودي يا خالي، الا جيت هنا عندي ما عندك رمضان لا تاع السنة لا تاع العام الجاي. الا جيت هنا عندي ما عندك رمضان لا تاع السنة لا تاع العام الجاي. لا والله ماني سامعك، انا طاقر بالعام السمع كاع يحوس. يا قلت لك روحوا روحوا بعد نتلاقاو. مور التراويح. هي غندير مول التراويح تهمني هنايا. بالك تجي نصلي معكم الا قدرته. ما خصك والو. لا والله ما خصني حاجة خالي. لا. بعد ندير دور عندك. هيا صح خالي، صح. ابو ادم رجع، ابو ادم رجع. خالي ما على بالوش بلي ابو ادم راه غير هنا يدور الحواشي. ادم راه هنا. باغي. ويا شكون يا سيدي، عارفه حمزة، ça va؟ Ça va، كي راك؟ كي راك يا بني بن؟ انا ما عارفه هذا الشيء مش عباده، ça va؟ هيا ديروا الرابع، خلينا نلعبوا. ابو ادم ما عندوش الوقت، يلا زيدونا الرابع. تلعبوا احكام يا بني بن. سيدمو. ونا نتفرج live oui. تاعك كل يوم. Oui, ça va؟ Ça va. Ça va, ça va ma sœur؟ Oui, toi? Bien, bien, bien réglé. ان شاء الله رمضان. Autant. Acceptez invitez le quatrième. ابو ادم il est là le tourner راه يدور. Tata, attends, tata, tata, tu كلبيتو tata, tata, tu كلبيتو واش إيه. مالك سكت. يلا يا بني بن، يلا يا بني بن، يا بني بن، يلا راك فارح، راك فارح. Ça joue. فرح مسكين، فرح نجبروا له بخاطره. يلا يلا يلا. هاي كرنا، هاي دخلني في سكرون، دخلنا في سكرون. يلا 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 يلا. اللي عزيز دخلنا كارولين. وليدي راه العواشير، وين دخل كارولين؟ راه العواشير حنا دار. عارفه اش مرتاح. يلا يلا يلا. خدناها الميكروفون. فرحان بيا بصح قاوي عليا خويا، قاوي عليا ودي كاع هاك فرحان بيا خويا. لقيت الوالي تاع غليزان ولا يا وين لقيت ال maire تاع الحلاف. ها هو، خلوني ندور من نجيب حاجة ودخل. ابو ادم من يخاف ما يصبرش ويتقلق ويروح، مامو ما عنده والو. شنو واحد هكا مغربي هكا ولا يهدر العربية ولا هكا. انا عندي problème، ما نقدرش ما يخرجوش عندي الناس. سيمو بالله غير عندي problème. واه ميرسي على القلوب، ميرسي. والله ماني نقدر يا خوتي، استناو استناو استناو. هذاك الملاكم وين راه كون اليوم برتلو؟ هذاك الملاكم كون اليوم برتلو. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. واش خويا لاباس؟ اخويا تسمع فيا؟ راني نسمع فيك. مرحبا بك. ترحب بك الجنة خويا، même انت مرحبا بك. الله يسلمك، راني درت لك abonné. يا خويا عايش، الله يحفظك. منين سامي؟ انا سطايفي. الله يبارك، ناس سطيف. يبارك فيك خويا العزيز، عايشك. ما عندكش كاش مغاربة ولا نلعبوا لهم؟ شفت لا عندك. طلع لي كاش مغاربة، وبعدهم قال لك لعب احكام سلخ. سنة بصح لازم لي مغربي احكام سلخ، لازم لي مغربي. هذا ولد بلادي دروك ما كاش كيفاه. نجيبو توانسة. جيب لنا توانسة، مين جيب لنا جنس واحد اخر. صح الاسطورة، ميرسي. غدوه رمضان. يلا. غدوه ان شاء الله، ان شاء الله ينعد علينا بالصحة والهنا برك. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. عبد الوهاب. غدوه ان شاء الله، ان شاء الله l'équipe ان شاء الله لعب. يلا يلعب برك حمزة normal. يلا تلعب انت احكام سلخ ولا ما تلعبش؟ انا ما شوية. نلعبش احكام سلخ خويا. شوية. انا العب احكام محترمه خويا. والله انا كاع احكام محترمه، انا فاني احنا نقول لهم السلخ هكا شوية وخلاص. non انا ما خاطيني تاع الفارينه والبيض والصوالح وراس الحال. والله خويا احنا اللي تنقص من قيمتنا ما نديروهاش. non حاشا لله non. سامين بعث لك امانه سيد يومين يجي عندك. ولا نسلخوها. مرام البارح l'anniversaire تاعي ما حليتش، واليوم ما حليتش. ابو ادم هذا faux compte، معليش المهم يدعمني انا faux compte ولا l'essentiel يدعمني يعني. المهم الداعم تاعي خويا الشيكور، بشرط غير هو ولا ما كاش ولا خويا قال لك العب العب. دمو منين انت؟ انا مشلف. منين؟ بارك عليك 600 الله يسلمك. سي دمو منين انت؟ من شلف. شلف. نشلف. شلف وين راهي تلف؟ خيار الناس خويا. الله يسلمك. وشني هاي عندك قريب مليون abonnés، واش دير صاحبي؟ شان ندير والله، شان ندير، يبغوني في الله وخلاص. ليلي اهلا منورة. والله راني مبلوكي اكثر، بالك اكثر من مليون. لو كان راني جبت راني مبلوكيهم اكثر من اللي راهم ابونيني. قال الناس اللي دايرين لي abonné كاع بلوكيتهم، غير اللي ما يعجبنيش ويعوج لي في كلمة نبلوكيه complet. ما كاش واحد ما نبلوكيش ومش داير لي abonné. لا ما نجمش، عندي stress خويا. انا يدي ال abonné تاعو ويروح، انا دير لي abonné على جال باش يذلني. واش داروا لك؟ واش داروا لك؟ احكي لنا واش داروا. الكومونتيرات ما نجمش انا باغي ال commentaire هذيك الكلمات اللي يطيحوا من قيمة بنادم ما نبغيش نشوفهم. ام يكتبوا لي قالوا لي يستحمل، كان يستحمل على جال abonné خليك تخطي عليه. ما نقدرش انا نقلع له غير ستيلو على جال abonné، نقلع له ستيلو يزيد غدا من ذاك فاني يجي يزيد نقلع له ستيلو، ما نقدرش نقعد نلعب معاه. مبروك سلطان الله يعزك، السلطان والحكومة العاقلة. جايبينها دوكا دوكا ان شاء الله. هذه 600 راهي صافية، وكي تجي عندي 1 مليون abonnés ولا 2 مليون وكاع مخلط اخر تخلط ونصهم يخطي عليا، اش تندير به؟ قال له ضربه بالفاس خير من 10 بالقدومه. قرد الحل خير مشواري ذبان. والله العظيم اول مرة تلاقيت وانا l'équipe، والله اول مرة. لا l'équipe تكبيس كيما راكم لضوا على l'écran. سي دمو واش اسمك؟ حمزة. صح حمزة خويا، متشرفين خويا. الله يسلمك سامي، الله يحفظك يا خويا، متشرفين خويا. تكبيسي l'équipe شاب يزيد منور. إيه خوتي 4 ورود، كل واحد ورده. الورد الورد الورد، زوج ورود زوج ورود زوج ورود زوج. بقات ورد. الشيخ محمد الله يعزك، الشيخ محمد يحيى، الشيخ محمد الله يعزك يا شيخي، الله يعزك يا شيخ محمد. وناس واتسلي، ناس سوناكاز، ارحب يا محمد، ارحب يا الشيخ محمد. في ال double نعطيوه الحس، في ال double نعطيوه سي l'équipe ال double. يلا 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 double يا l'équipe ال double. يلا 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 يا ابو ادم، يلا يا ابو ادم. في ال double، في ال double l'équipe، في ال double. يلا يا ابو ادم كامل في ال double l'équipe كامل يا ابو ادم. خوتي في ال double، في ال double. ارحب يا ابو ادم في ال double l'équipe. ايه حطوا له box خوتي في ال double، في ال double. يلا ديروا لك box يا ابو ادم، ديروا لي دونات في ال box، ديروا لي دونات، ما ديروش الورد، ديروا لي دونات في ال box، ديروا لي دونات. l'équipe واش راهو صاري هذا؟ ما يلا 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 وش ال score هذا l'équipe؟ وش ال score هذا؟ يلا يلا هذا الخيال. يلا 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 يلا. wow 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 wow. فاشلة فاشلة راح اوه ابو ادم، هو يا ابو ادم، هو يا ابو ادم والطائرات، هو يا ابو ادم. ارحب يا ابو ادم، ارحب ارحب يا ابو ادم، الله يعزك يا ابو ادم، الله ينورك. يا ابو ادم. مشي هو كيف مشي هو كيف مشي هو كان يبان لكم والله الله بصح اللي يجي يقول لك مشي هو ابو ادم الاخر كي داير. يا بصح وشني normal عادي يجيني هو ما يعطينيش الصواريخ انا. يلا يلا المهم الصواريخ كاينين، المهم شتو الصواريخ ولا ما شتوش يخرجوا من الارض. اسمع حمزة. والله غير بصحتك، انا toujours اللي يلعب contre يربح. والله انا راني انا ابو ادم، انا شو كي انا كي دخل ابو ادم، انا اللي قبلك كاع غلبتهم، كاع اللي قبلك كاع غلبتهم قبل ما تجي انت كاع غلبتهم. يا خويا بصحتك. الله يسلمك، الله يسلمك. عندنا ناس زينين وعندنا ناس يبغونا وعندنا ناس كما قال لك يعاونونا ويثيقوا فينا، الله يعزهم. ما كانش الرد صح، ما كانش الرد، سامحونا. اللي مدخلين عليا غير مشي هو مشي هو مشي هو، هذيك مشي هو حوايج. والطياره فين ماشي هي؟ الطيارة الصفراء. اي ضربت في الاخر fois 5 برك. خرات علينا هذيك يا بيه، شنو واش راح نقول لكم؟ عادي. ان شاء الله يرجع حقاني وجا ال niveau تاعو 24 والحقاني 45. يا خويا يا خويا ان شاء الله يفوت 45 كاع. هو فين قلع كيما هكا، هو كيف قلع، هو فين قلع كيما هكا 1 2 3 niveau منا 40 منا حتى راه في يا كاش واحد دخل direct في نهار، دخل direct تاع التيك توك ب niveau 40. والله غير راح، والله غير راح. يا ابو ادم ذا الطيارة تكون تجيبهم لي في الليل، اللي بنحتل العالم في الليل، لو كانت تجيبهم لي في الليل، لو كانت تجيب لي ذا الطيارة. السلام عليكم اخي، بس جولة انت وعدك. قعد هنا لاصق فيا ضرب، نقول لك في الليل استقبلتك بان وعدك لليل، انت كما سيت هاي هالك. والله غير يعاود لي. مريض هذا. انا بعيني شوف كاش مغربية غادي يلعبوا لها السلخ، السلخ نبغي مع المغرب، ما نقدرش نلعب مع ودي ببلادي ونقول له السلخ كاع، فاهمين كيفاه؟ لازمنا مغربية كاش حاجة نهربوا لها. ابو ادم راه هنايا، ابو ادم معنا لا خوف علينا، ابو ادم معنا لا خوف علينا. تحلى لي مع المغاربة مش عارف، قال لي هنايا كنت تجيب لي تونسية ولا ليبية ولا ما نقدرش، يعقدوني غير في الهضرة نتعاقد معاهم. تحلى لي اللعبة غير مع المغاربة مش عارف علاه، اقسم بالله. يقول ابو ادم. Salut. Salut, ça va, tu vas bien? Ça va et toi? Ça va bien, merci. Tu es où? Je suis... Hein? Je dis pas du tout. شي قلت؟ وامي راه واقف معايا الدنيا ما فيها هو ولا مش هو ولا يا خاوتي، مي راه واقف. غدوه نبدلو اسمو، غدوه نديرو سي دمو direct، غدوه هنا نديرو سي دمو، سي دمو direct. Demain Ramado, tu connais Ramado? Non. Ramado? Non, Ramado? Mange pas. Non, Ah non, ouais, je connais, ouais. Non, mange pas. Le long, le mange le pain. Un mois, ça fait un mois. Ça a commencé là? Hein? Ça a commencé? C'est quel travail? Accepté. Accepté, انت غدوة تصفي خارطة تحتل العنق، انا ما عندكش. Ok, c'est demain ça commence. Ok. يلا بس. يلا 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 يلا. قال لك بدا، راهم يقولوا لي قال لك بدا. يلا. كي نقولها moi jouer, moi gagner le match et toi. Comment ça s'appelle? ديروا box، ديروا box، ديروا box، خلينا نخلعوها، هذه غير تاع خليع. يلا يلا يلا. الطيارة تاني قربت يخرجوا. سوريا العز يا سوريا، الله يعزك يا سوريا تركيا، سوريا الله يعزك. يلا سوريا. Les gars, mais ça dépend c'est quoi le gars. يلا. اوه اوه شكرا يا ابو ادم، الله يعزك يا ابو ادم، الله يحفظك يا ابو ادم. الله ينورك يا ابو ادم، الله يحفظك. Les hommes، les hommes خويا، les hommes، les hommes ولد بلادي. غدوه دير سيد مو، غدوه يسموك دير سيد مو، داعم سيد مو، يسموك تكتب غدوه داعم سيد مو. داخلين عليا غير مشي هو، غير مشي هو، غير مشي هو، دخلوها عليا غير مشي هو. يا باغي يرجعو هو، انا باغي يرجعو شق هو من الهيه كاع، باغي يرجعو شقو من الهيه. وين راه المشكل يا سيدي؟ وين راه المشكل؟ يا يلا هذا اللي ناقر به العدو، هذا ابو ادم اللي ناقر به العديان. كون في الليل هاكا ندخل على النعناع كيما هكا ولا زكرتو يجيني اليوم. يا ام اختي، يا ام اختي، يا ام اختي، اي غدوه اللي نصوم مريقل. هاي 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 هاي. لعب مع واحد عنده مستوى. هذا الاخضر الشلفاوي. شكون الاخضر؟ Non، مش الاخضر الشلفاوي، non، هذا الاخضر الشلفاوي، non، ça dépend الاخضر. فكان والله كان يدعمني الاخضر، والله فكان يدعمني كيما كان بدي ميلو كاع، مش عارف. انا عصام ديزاد. إيه عصام صاحبي، إيه ويتي يا عزرا. عصام داعم تاعي ça fait longtemps من بكري، الله يعزك يا عصام. عصام اللي كيدوها هذه تشوف نواسو من هذه الشرجة مع الحرارة. خليني منها، خليني منها، خسارة فيها هذوك السوارخ، خسارة فيها والله. الله قاوي عليها. لعب سيدي احمد مقلش، اي سيدي احمد مقلش. او يا راح جيت ناكسبتي ونوصيك، جيت ناكسبتي سيدي احمد المقلش. قولوا له سيدي مو طالبك خوتي بالخف. سيدي احمد المقلش قولوا له سيدي مو. اسمع عيسى، انا نقول ابو ادم d'origine خاوتي، ما ظلوش تدخلوا عنده غادي وموش هو وطا طا، دخلوها في ابو ادم. هيا يلا دخلوا عنده قولوا له جي، قولوا له سيدي مو طالبك. يلا يلا. اي زعما نبعث كنجي نوصي ابو ادم، نوصي عصام. البارح شديت في الجولة والله لا خسرت البارح، انا خرجت راحوا الوينات، معليش ما عندي ما ندير بهم. بغي سيدي احمد المقلش غلبني واحد اليوم. شا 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 قلت لي عصام، شا قلت لي شا ندير عصام، شا قلت لي، شا قلت لي يا درا شا ندير؟ ولا ما تضربش ضده؟ قول لي برك، غير قول لي، اكتب لي برك. مازال لي الصوم. الله يحفظك محمد. السلام. ما كتبليش ابو ادم، ابو ادم الله يعزك. ابو ادم، ابو ادم. نلعب السيد احمد، نلعب السيد احمد. ابو ادم، خليه ذا الاسم هذا غير نشوفك نتفكر ابو ادم ونتفكر. خليه ذا الاسم ما تقلعوش، خليه، خليه حويجه، خليه نضهدوا به العديان. الله يعزك يا ابو ادم، الله يحفظك. نلعب ابو ادم، نلعب خاوتي. قولوا له سيدي احمد مقلش، قولوا له يجي. خديرو فان راه فاتح، قولوا الخديرو يجي. واه خوتي كاع، قولوا الخديرو يجي، قولوا له دخل ابو ادم راه عنده. يلا قولوا الخديرو دخل ابو ادم راه عنده، قولوا الخديرو. يلا ال partage خوتي، يلا يلا خوتي، قولوا له ابو ادم راه عنده. يلا ما هدرش، ما قاليش عصام، ما قاليش قلش طالبك، ما قاليش ابو ادم راه يبعث غير cadeau، mais ما هدرش. خاوتي كي يكتب قولوا لي، parce que راني نطلع la page ما نقدرش نشوفه. قلش طالبك ما خرجليش. خاوتي ما تقدروش تكتبوا لي موش هو، موش هو. هذا هو، هو وشقو ملهيه كاع. مقلش طالبك، لا مقلش الساعة خرج لي. يا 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 عطيتو المقلش. قولوا له يجي خاوتي، قولوا مقلش يبعث لي. مقلش راني سالو هاد البراطه غلبني واحد اليوم. اي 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 الوقت يداهمنا. يا تعيط لي شي حوايج، ما تعيطليش. الا بغيت ربي اللي يعيط لي في الواتساب ما تعيطليش. اسكت اسكت اسكت. من هنا خويا حمزة، السلام عليكم، منور يا حبيبي. السلام عليكم. صباح حبيبي. راك تسمع فيا؟ اسمع فيك حمزة. صباح حبيبي، صباح الجو، الدنيا باهيه. كلش باهي، تونس الخضراء باهيه، كلش باهي. تونس الخضراء باهيه ما شاء الله، الله يبارك، احلى ناس. الله يسلمك. تلعب على الصدام؟ حتى الدايرين به كلهم الجريان ما شاء الله. اصحابي كلهم ساكنين بحذايا الجريان هنا. سلم عليهم، سلم عليهم. يسمع فيك، يسمعوا فيك، مراد يسمع فيك والجماعة الكل يسمع. ربي يحفظكم ان شاء الله، تصوموا بالصحة والهنا ورمضانكم كريم. زاد عاش خويا حمزة، والله دائما نتبعوا فيك سبحان الله. هاك جيت والله يا حمزة سيد امه دائما نتبعوا فيه والله، فطلعت سبحان الله. عمل له abonné، عنده برشا. عمل abonné يلا، وعنده برشا، عندك برشا كونتات الكل عمل لك عليهم abonné زاد. والله الجو دائما. شنو الجو في مارسيل؟ اخويا شنو الجو في مارسيل انت والله؟ وكلش باهي والله، كلش باهي الحمد لله، اجواء رمضانيه الحمد لله. الحمد لله. مارسيل عاد، مارسيل كلها رجال جريعة والله، صح عليك، الجو باهي غد. الله يسلمك، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. قول له ارجع ارجع للبنان، ترجع سيركس لبنان. يعرفوا مراد، يعرفوا. شلفي يعرف. احلى هذا عنابي، تعرف عنابه عاد، جماعة حمزة يعرفوا كان عنابه الكل، ما يعرفوش الشلف. عندهم مشكلة مع الشلف. الله يبارك والله، الله يبارك. كبس يا طاهر، كبس. ليش نكبس؟ انا قريب نكبس. اللهم بلغنا رمضان واجعلنا فيه. كبس. اللهم بلغنا رمضان واجعلنا فيه. غدوه ان شاء الله عاد رمضان ان شاء الله. كيف معك حمزة؟ بعث لي والله يعطيه الصحة. لا يا حمزة. لا، ناس ملاح. الناس ملاح حمزة، بارك الله فيه. الله يسلمك، بارك الله فيكم. يلا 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 خوتي نلعبوا هذه الجولة وصاي. يلا يلا خوتي نلعبوا هذه الجولة. لا جولة على الأقل، كبسونا شوي. يلا يلا يا خوتي، يلا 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 يا شباب، يلا يا شباب، يلا يا شباب. كان عندي واحد داعم والله خرج مسكين والله. أنا ما عنديش والله، ما عندي حتى ساعة، أصحابي قاعدين حذاي في الدار هما اللي كبسوا سيتو. لا كارطة عليك، فدك عليك. فيه البركة، فيه البركة. مانيش معروف ياسر على التيك توك، أنا جيت نحل مرة بعد قداش نضيع في الوقت سيتو. لا ادخل ادخل، ضحكنا يا رب. حمزة قوي عاد، انا تو باش تلعبوني مع حمزة، انا ما عنديش مدعمين، حمزة معروف. الله يضحك ربي، ضحكنا 17 وراجل 500، الله يضحك ربي يا ربي. اهبط عادي سير. ورده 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 دوموندا ورده شمسي. يلا يا شمسي، قريب ورده وقريب ما نحلش. كعبه حمزة. جانا الله يعزك، جانا الله يحفظك. يلا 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 يا شباب، يلا يا شباب. يلا تكبير يا شباب، التكبير. على الاقل حتى مراد ما حبش يكبس، مشي يكبس عند شو اسمه غادي. يكبس يديكم ربي لو حطوا l'objectif، ما حط l'objectif ما حلوش تاع double. ما فماش ورده. عم partage احسن، عمل partage احسن، عمل يدخل احسن، مين يدخل بعضها عادي، يعطيك مين احسن. احسن عادي والله احسن. موس والله عندك الحق يا محي. يلا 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 شلفاوي الزرودو. يلا كبسوا يا الاولاد. قضية رمضان تخلص. يلا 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 تمام. يلا ورده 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 ورده. ما كاش ورد، وين الورد؟ هذا جماعة محمد ميت الله يفرج. محمد الفنسة مستغانم، ربي يحفظكم. يلا les hommes double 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 ودي والله يخديني ابو ادم. نانا الله يعزك يا نانا، ميرسي يا نانا. يلا واحد يتعاون مع نانا. يلا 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 يلا. عيط لهم يا حمزة، عيط لهم، خليهم يتعاونوا معي لهنا، خليهم يجوا يكبسوا. كان عندي داعم يضربني بالصواريخ، بغيت نضرب، بغيت نحارب به الروس، والله لا بغيت نحارب به الروس، بغيت. بذك ما شاء الله مش حاضر تو في الجو. قالوا لي عندك حق. مش حاضر والله ما حاضر، جيت انت راح هو، تروح انت يجي هو. يلا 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 يلا، ما بغاش عليك، ما بغاش عليك. ايش قالوا له؟ يقولوا له خرج. وعلاش يخرج فيه؟ ما مبدل. هاي يخرج مسكين، هاي دور كلالي الياسرين. تقرا في الكومنتارات والله يا حمزة، قال لك قالوا له خرجوا خرجوا، علاش خرجوا فيه؟ ايش عملت انا؟ شو اللي خرجوا عليك انت؟ لا لا ما قالوا ليش، لا قالوا لي خرج، قالوا لي الداعم خرج، قالوا لي ابو ادم خرج. لا مو مش عليك، لا ابو ادم، قالوا لي ابو ادم خرج، كان يدعم فيا مسكين وبالك راه عنده صوالح، والله ما عليك، ما مشي عليك خويا، ما لا لا ما تزعلش. جا ابو ادم، جا. لا عادي عادي وخيان صح. تلعب على صدام، نوري لك ال score. نعاودوا. يلا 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 يلا، خلينا نشوفوا، قال لك جا، يلا خلينا نشوفوا الخيال. يا رمدينا. يلا الاولاد يلا. تعرف حاجة. كبس على فكرة، ما يكبس. يلا. أن بذكر الله تطمئن القلوب، تكبيس تكبيس يا الاولاد. تكبيس يا الاولاد، التكبيس. شكرا لك، نورتونا في تونس وان شاء الله نكون هذا ال programme. يلا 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 التكبيس يا الاولاد. كبسة مراد. زهرة الحياة، شكرا، الله يعزك يا زهرة الحياة، راك top 1، راني top 1. لا لا باش ندخلوا top 1. ما شاء الله. top 1. لا ما الشباب وست حنوت. يلا تكبيس تكبيس تحت. ايوه ما ترجعها محمد، ان شاء الله دخلها بالشويه. يقولوا وينك يجي زوج وردات معاك، يعطوني ورده زوج، زيد يلعب لك واحد يعطوني ثلاث وردات. ال double ما عندي حد، عندي زوج زيدك ما تعطيني ولا ثلاثة يكبسوا، ما فماش شكون يعطي بالورده. والله لا التيك توك رقدتو معاك. يلا لا رقدت لي التيك توك. لا لازم تحطني مع جماعة قويين باش يلعبوني هيك، شوية تكبيس وشوية ورد باش يتحل ال double، اما ما هيك ما عندي حد انا. نبداو على الاقل نلعبوا في 4. زهرة الحياة ميرسي، شحني يا اختي يا اختي يا اختي، الشحن يا زهرة الشحن. يلا تكبيس. وعلى اله واصحابه اجمعين. تونس يا عزيزه الله يا ريت نحن نجيبوا المفتي مرحبا. في هالشهر الفضيل هذايا رمضان. اما يخبر على رمضان يا حمزة، غدوه قال لك ان شاء الله. الاولى في برنامج عظيم ياسر قبل المغرب، وربي بجاه القران العظيم يعطيكم الصحة والعافية والمعافاة الدائمة الديني والدنيا والاخرة يا رب العالمين. صح يا حماي. حمو بيسو. وشحت على رمضان. شعب المفتي. طب. تكبيس تكبيس يا. ندير لك زي قبطان البكرة قبطان وينك حمو؟ ادخل كبس في ال live. ما عنديش تيك توك. ما قلت الرابع راه نحس عندك، الرابع راه نحس بزاف عندك. ياسر برشا بحذايا من المهمين هكا هو تعرف. معليش الرابع في الليل نلعبوا، تخليها في الليل نلعبوا ان شاء الله، معليش خليها في الليل نلعبوا الرابع. با مريق الحمزة انا حالين في الليل نلعبوا جولة ان شاء الله. صح صح. ايام بعد الرابع، يوم بعد الرابع سلم كاع عليهم. صح يا حمزة، عاش خويا، ان شاء الله رمضانك مبروك يا حبيبي. ان شاء الله الله يسلمك. صح الرابع. قتلني بقات دقيقة وما قدرتش، بقات دقيقة وما قدرتش، بغا الوينات يروحوا ولا بغا يدير لي الصحة معاهم ما نقعدش. عاودتي ملي جا هو شكيت انا يا ابو ادم نسابو من تونس ما يبغيش يضرب ضدها، شكيتو راه دي تونسية انا. قتلني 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 وزدت الزوجة. قطع لي قلبي قطع لي قلبي قطع لي قلبي قطع لي قلبي قطع لي قلبي. Voilà, les gens, je comprends pas. Oh, c'est le mot. Oui, Samir, ça va? Alhamdulillah. تعبان شنات. تعبان شنات. السلام عليكم. السلام عليكم اخي. Ça va خويا؟ خويا كلشي مزيان؟ اسمح لي، خليك واحد الدقيقة. كتسمعني؟ وانا ما نسمعكش، تسنى نمشي للواتساب ونجي. ودابا مزيان كنسمعك. Voilà. منين يونس صاحبي؟ لاباس. منين يونس خويا؟ انا سميتي ياسين. ماشي ياسين. انا من المغرب. الله يبارك، ما شاء الله. الله يحفظك. منين ياسين من المغرب؟ منين ياسين من المغرب؟ جيت لكازا. Oui. الله يبارك. بك صاحبي هاد المرة. ها؟ بوط مزامي. نهار تجي مرحبا بك. الله يسلمك. فينك دابا عايش؟ في اسبانيا؟ دابا في دابا في الاسبان. وين في الاسبان؟ في بيلباو، Pays Basque. الباسك. Si. بامبلونا فاني basque؟ بامبلونا لا، محسوبة على كاتالون. كاتالون. كاتالونيا. الباسك شكون هما ثلاثة؟ شكون هما ثلاثة الباسك؟ بيلباو، سان سيباستيان وفيتوريا. فيكتوريا، سان سيباستيان، غوادالاخارا. لا فيتوريا غوادالاخارا. لا كاينين ثلاثة، بيلباو وسان سيباستيان وفيتوريا و بويبلوات اللي يخلصوا الحراقه ثم ونافارا، بابلونا نافارا. يخلصوا الحراقه ثم في فيكتوريا. فيتوريا ماشي كلشي اللي يدير patronamiento عندهم يخلصوه. Si. شحال يعطوهم؟ والله ما عرفتش. بيلباو يخلصوا مليح، بيلباو يعطوهم 1000 1000 حتى 1100 حتى كدوز 3 سنين. تفوت 3 سنين يعطيهم 1100. 3 سنين كتولي تاخذ 1100. انت فين كتسكن؟ مارسي. مارسي. فيكتوريا يعطوا 600 700. فيكتوريا مع سان سيباستيان. فيتوريا اسمع، فيتوريا يعطوك mais فيكتوريا فيكتوريا مليحة، خاصها patronat ما تكونش 3 سنين، 3 شهور ولا 4 شهور ولا ما قلت. اسمح لي. فيتوريا كيخلصوك ملي كتكون عندك دوزتي 3 شهور. كتولي تاخذ ما عرفتش 600 ولا شي حاجة بحال هكا. لازم تقعد عندهم. لا تكون عندك ال patron، تكون دوزتي 3 شهور عندك patron فيها 3 شهور، ويكون عندك كوارت فاني تخلص عندهم. بطبيعة الحال ملي يكون عندك الوراق تخلص. انا والله ما عنديش هذا القانون، ما شادوش مزيان، ما نعرفش فيه مزيان. انت ما تخلصش؟ لا. انت خدام؟ نخدم. الله يبارك. لا راك عارف الخدمة، مرة كتخدم مرة ما كتخدمش. ابو ادم بدل التصويره. ها التصويره اللي دايرها هي تاعو d'origine. يعني من تدخل في ال profil عند ابو ادم تخرج لك هذا. عصام واعر، عصام واعر. دير يوتيوب، دير كلشي compte عندك، تبارك الله راك طالع. والله ما شنو دير في المحتوى ديالك سيدنا؟ انا oui. والله نقدم معلومات بحال هكذا الناس كيفاش يصايبوا الورق، كيفاش يخلصوا، كيفاش نتعاونوا مع الدراري. الله يجازيك بخير. امين ان شاء الله حبيبي ديالي، امين ان شاء الله. الله يجازيك. امين ان شاء الله. ما تعرفش شي واحد يدير لي ال patronat من طوفما؟ والله ما نعرف. شوف نقول لك واحد الحاجة. الشاوي ديزاد الله يعزك، رمضان الكريم. الشاوي نصره مرحبا حبيبي. سول خويا. تبهديله قسما بالله لا تبهديله. كل واحد الله يسهل عليه في داكشي اللي كيدير واللي كيعرف يدير. وجزائري ياه، وجزائري اللي راه يكتب له جزائري، الجزائري اللي راه يكتب له اصلا جزائري. تبهديله تبغي كيقاسعك ويبلوكيك المذلول الكلب، تبغي هكا توصل له الاخبار عليا والروابط حتى يبلوكيك. الله يعطيني من وجهك. شوف ولا انا واحد تليفون واحد اخر نموت. الله يعطيني من وجهك، الله يعطيني من قلبك. انا عندي تليفون واحد اخر بامكاني راه غادي ندخل غادي نشوف شنو كيدير في ال profil ديالو وداكشي، ولكن يدير اللي بغى يدير، انا ماشي شغلي. ما عندي والو في ال profil انا. واش راه يقول لك انا ما عندي والو في ال profil؟ ما عندي والو في ال profil. ساعدني في ال profil، نبيع الشراب في ال profil، ما عندي والو. ما ديرش عليهم هاد الناس غيارين. والله ما ندي عليهم، ما غيارين هاد الناس، غيارين. انا بهدلونا مع الجناس، يبغوا الترخاص، يبغوا الترخاص، بهدلونا، بهدلونا مع الجناس. هادشي اللي بان لي انا خويا الشلفاوي، السيد زعما خلوق ظريف، ما يبغوش وليد الفاميليا، ما يبغوش شي حاجة، ما يبغوش وليد الفاميليا. هاد الناس غيارين. الله يعفو عليهم، الله يعفو عليهم. والله لا حشمت انا روحي، حشمت والله، لا حشمت والله، حشمت والله، لا حشمت والله. ماشي كاع الجزائريين دايرين كي من هذا اللي راه يكتب لك هذا غير واحد مقطع ولا برك يبهدل فينا، والله لا راه يبهدل فينا. لا لا عندي ناس ملاح وعندي ناس جزائريين ولاد فاميليا. هما يجيو لعندي، هما يجيو لعندي. ما تماركيش كاع كيما هما، هذا رخص وحده. هما يجيو عندي يقولوا لي، يقولوا فيك كلمة زوينة انا عندي والله. لا حول ولا قوة الا بالله بيد العواشير، لا حول ولا قوة الا بالله. خويا ما عندك ما دير. شوف هادو كاين اللي كيكون مريض، حيت ما غاديش تلقى كلشي. غيارين هادو اعداء النجاح، هادو غيارين، هادو اعداء النجاح. مرحبا نصرو، ما كاينش مشكل. وشوف هاد السيد راه ما شفنا منو حنا حتى شي عبره، دخلنا هضر معنا وكبر بينا وناقشنا انا وياه، فهمتي؟ ما قال لنا حتى شي كلمة ديال العيب الصراحة. الله ما بانش ليا فيه شي عيب انايا. هكا داروا لي مع فيديو، داروا لي فيديو مع وحده بنت بلادي، تصورت معها وغير ضحكنا، عنده عامين فيديو ما داسينو، وتزوجت بمراد بوعك وطلقته وداسينو وجبدوه ذوليا. سيمو بالله لا عنده عامين، جات جديدة من البلاد، وحده جارتي مشلف، درت معاها غير فيديو، قلعاتو السيمانة وقلعاتو les commentaires والغيارين. كنت كيما دخلت للتيك توك طالع كنت شاعل، الغيارين بداو يسبوا فيا في les commentaires، قلت لها نحيه، نحاتو هما مريجيستينو ودسوه، عنده عامين هما داسينو فيديو. تزوجت وطلقت ودخلت réseaux sociaux، ما كانش كاع اللي كان يعرفها نهار درت معاها الفيديو. واو. طلعوه هذه السيمانة، طلعوه في الفيسبوك، زادوا طلعوه في اليوتيوب، زادوا راهم يديروا عليه les lives. اقسم لك بالله لا عنده عامين. الصيف ماهوش تاع العام اللي فات، الصيف اللي قبل العام اللي فات. جات جديدة من البلاد، قالت لي عندي شهر من اللي جيت من البلاد، درت معاها فيديو، جات حراقه ما يعرفها والو، ما كاينش اللي يعرفها. الناس داسين الدراهم وداسين الصوالح للمستقبل، هما داسين les vidéos. هي السيمانة ونحاتو، après سيمانه قلت لها نحيها، راهم يسبوا في ال commentaires غيارين، كلش كاع يعرفوها، بداو يقولوا لي غير شكون. دسوا الفيديو 2 ans هما داسينو، والناس داسات الدراهم les milliards هما داسينو. ايا زيد حتى اللي عنده 3 jours هما العاهرات فاتحين ال live ويهضروا عليا. سيمو بالله لا عامل. هيا 2022 كانت غير كيما دخلت 2022 2021 ولا ما نعرف. علاش. علاش زعما شنو كدير لهم دابا نتايا باش كيديروا معاك بحال هكا زعما؟ هما يبغوش واحد يكون طالع شوية. خاوتي اربع وردات، هما كي تجي تبان واحد قليل، هما القليل كيبغي يبان ما يخلوهش. هما يبغوا الملاقطين كيما هما يطلعوهم للسما ويعاونوهم، ود الفاميليا والقليل واللي عنده محتوى نقي الارض يهبطوك ويطيحوا لك ويسبوك ويكلاشوك ويسينيالوك ويديروا تصويرتك ويجمعوا عليك. القليل ما يبغوش، يجي واحد يعطي لك cadeau يحسدوك. حشومه بنادم يدير بحال هكا يحسد خو. سيمو لك بالله لا حقارين هذا الناس، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم في ذا العواشير، حقارين. لا ما جيتش انا نطلع قاوريه باش نضحك معاها، ندخلوا يخافوني لا نصايب الورق، يدخلوا يقولوا لها متزوج راه يحوس يصايب الورق، عنده ربع ذراري راه هارب. انا ما عنديش الوراق وانا حارق وانا ما خدامش وانا غادي نطلب المساعدة. فين كاين المشكل؟ بدلوا واحد شوية العقلية ديالكم. لا ما قالوش يخدم mécanicien، les bloqués ما قالوش يخدم mécanicien، les bloqués كي قال لي شنو المحتوى تاعك قال له يرقص في التيك توك، واحد كتب كل واحد وشحال كتب. لا ما قالوش mécanicien، قال لك يرقص في التيك توك ولا لا؟ واه ايه راهم يقولوا لي ود بلادك ما قال له والو، ود بلادك قال له يخدم mécanicien، ماهيش mécanicien، قال له يرقص في التيك توك. انا نعرف ذا الصوالح، اقسم بالله ما شفتو بالتليفون زوج، اقسم بالله لا عرفتها باللي قال له يرقص في التيك توك. داكشي اللي قال، وانا ما بغيتش انا على بالي انا نعرف، انا قريت الدنيا بالمقلوب، وكتاب تاع الستين ما شعلت التليفون، وكتاب تاع الستين ما دخلت للتيك توك. على بالي باللي كي قلت لي شتا يخدم، على بالي باللي يقول لك يرقص في التيك توك، نعرفهم انا يا ولاد المقطعات شتا يكومونتو. انا راني قاري الدنيا بالمقلوب، راني مكمل مع التيك توك. الواحد كي يطلع معايا نعرفو شتا يسوى شتا ما يسواش. وانا شنو قلت لك؟ انا قلتها لك، انا قلتها لك ما قلتهاش لك والله صح، قسم وقلت لك يا صاحبي اقسم لك بالله العلي العظيم واحد ما قال لي، وكتاب تاع الستين اللي عرفته parce que كي سقسيتني عرفت الغيار اش راه رايح يجبدك، ما عنده حتى défaut عليا، يهدر لك على الرقصة. ودخل ال compte تاعي يا ياسين، ادخل الا صني نرقص لابس عباية ولا نرقص نهز في الارداف، انت بلوكيني. normal نلبس السروال تاع العرب ونرقص، عندنا واحد هنايا واحد بكري بلا حدود وقعدوا يلعبوا سكاتشات نبغي نقلدهم تاع بكري، هذا مكان. لا صاحبي حشومه بحال هكا والله، ديروا في سيمو بالله بحال هكا والله حشومه. المهم ياسين خويا انا نمشي للجامع، ربي يحفظك ان شاء الله. شو ياسين انا نعمل لصاحبي abonné ياسين في ال privé، نبعث لصاحبي parce que نحتاجك، نبعث لك في واحد الامر باش نسقسيك برك ياسين. مرحبا، ما كاينش مشكل، ما كاينش والله. الله يعزك ياسين، والف تحية ليك وللمغاربه كاملين، تصوموا ان شاء الله بالصحة والهنا ان شاء الله. رمضان مبارك سعيد اخويا، الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله، الله يحفظك ان شاء الله. بارك الله فيك، شكرا ياسين، مع السلامة. الله يحفظك، تبارك الله عليك. الله يحفظكم خاوتي، من بعد شوية نتلاقاو نضحكوا شوية مع زكروت، نجيبوا السحور هكا خاوتي، وربي يستركم وربي يحفظ الجميع ان شاء الله. وربي كما قال لك هو يتولى الامر، وربي هو اللي راه داري، ربي هو اللي راه داري، ربي هو اللي راه داري، ربي هو اللي راه داري. الشاوي ديزاد الله يحفظك. السيد واش قلت لي؟ جارك من بوقادير هو اللي قال له هذا الهدرة، جوارينك تاع بوقادير هم اللي متالبينك والله. يا عمر والله العظيم حسبي الله ونعم الوكيل. سمعت لي انا اللي ديت له رزقه ولا حقرته ولا ظلمته ولا يسالني حاجة يجي ليا، اما نرقص ولا مانيش عارف شتا ندير ولا نكذب كان ما دخلهم فيا. لا كسوتو ولا الله يعاونو، مانيش انا اللي راني نحاسب. بالك غدوه يتوب عليه ربي ويدخل للجنة قبلي كاع، ومن بعد الله يسهل على كل واحد. زريع وشير لازم نصلي على النبي، رانا مقبولين، راه باقي ضرب باقي غير ساعات، انسان يصبح صايم. نعلو الشيطان، نعلو الشيطان، ديروا ربي في خاطركم، نعلو الشيطان. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. مغربي جي تدولو في طبايعنا وتدولو في الروابل، يديو المغربي كور نطلعهم يهود. ماهمش حتى مسلمين، تنوضوا تخبروا فيهم داير عامل، ماهمش حتى مسلمين. بعد قال لك حوسوا يزعفوك، يبغوك تزعف. ودي غيارين هذو، اعداء النجاح هذو ماكشي يبغوني كي نسعيبها نزعف، يقولها بلي راه باغي يتزوج بك خاصو الوراقي. شحال من وحده حكمت اللي معاها ولحقوها حتى ال privé. هادو فاني حوسوا عليا، هدوها في ال privé. وحده جاية عندي قوريه في عمرها 20 سنة، الله الله عليها، هدوها في ال privé parce que في ال live قالت لي نهار 3 نجي عندك، قالت لي المارسي، وجابوا لها حتى ال numéro تاع الباب، شقاو ليها وجابوا لها l'adresse تاع الباب. اقسم بالله لا بعث لي les captures، قالوا لها ها l'adresse تاعك، الا هبطتي عنده المارسي ما كان ترجع لخيمتك. هدوها بالقتل، حتى ولات في الشكوى، ولات امها ساكنة عندها، ولات كتاب تاع الستين اللي جابوا لها ال numéro تاع الباب و l'adresse تاع الباب. تسكن في la Bretagne، في طرف الدنيا في la Bretagne. قالوا لها حتى بعثت لي قالت لي سي دمو ما عندي ما ندير معاك، قالت لهم جبدوا لي l'adresse تاع الباب وماما راهي جبتها، راهي قاعدة عندي، قعدت تما عندها امها فايت شهر وهي عندها، ومبوزين plainte عند la police باللي هدوها، بغات تهبط تتزوج بواحد المارسي وقالوا لها كنت تزوجي به نقتلوك. دخلوا faux compte و la police يحوسوا عليهم، faux compte، كلشي compte، كلشي faux. اقسم لك بالله العلي العظيم وغدوه رمضان لا شقاو ليها للدار وجا صوروا لها الباب، صوروا لها الباب الدخلة تاعها، صوروها لها تاع ال bloc اللي دخل ال bâtiment. نعم، بعد يجي يقول لك هما يقولوا لها هكاك، يحوسوا يزعفوك، يحوسوا تزعف، تخسر لي انا غير نزعف انا بضحك الناس، تخسر لي مستقبل كامل. تقول لها حوس على خواعط غير باه نزعف انا، ما كاع باه تضحكني انت ولا ما كاع باه تزعفني. قالوا عليك كاع كلمات حتى انت تدخل لها خواعط في راسها بلي راني نحوس على خواعط، كلمة كيما ذي كبيرة على جال باه نزعف انايا، تخسر لي حياتي كاملة، تدمرها لي على جال ضحكه. المهم الحساد الله ينعلو والله ما يربحها، الحساد هذا والله ما يربحها به بمو اللي ولدته، والله ما يربحوا للزوج، كي هو كي مو كي بويو اللي رباه كي مو اللي ولدته، كي ثلاثة والله ما يربحوا. بليك صاحبي، بليك صاحبي العز والعالمية، الله يحفظك يا بليك. بليك صاحبي دوك شوية نتلاقاو مورا صلاة العشاء، نتلاقاو ان شاء الله. كاين اللي يجي يبارطاجي معاك ويكبس لك مسكين من قلبه ويزيد يشحن بالكارطه ويبعث لك يباه يفرحك، وكاين اللي يجي مش داير لك حتى abonné ويجيك ما سيخطي عليك في ال commentaire، باه تعرف باللي كاين ولاد الفاميليا وكاين الفروخه، باه تعرف باللي كاين المقطعين وكاين الناس اللي يبغوا لك الخير. كاين اللي يجبد الدراهم من جيبو ويشحن بالكارطه يباه يفرحك، وكاين اللي abonné مش دايرها لك ويدخل يخطي عليك بلا والو، باه تعرف هنا باللي تعرف هنا راه ربي دار الجنة والنار. الحمد لله يا ربي اللي حتى حاجة ما بيديكم وكل حاجة بيد ربي. الحمد لله يا ربي اللي ماكم قابضين هوا، ماكم قابضين قوت، ماكم قابضين مستقبل، ماكم قابضين الايام، ماكم قابضين والو. نتوما جيتو قابضين الايام وراكم قتلتونا له العام الاولين. نتوما حقارين، نتوما ناس غيارين وحقارين. الشاوي الله يعزك الشاوي، الشاوي الله يحفظك، الله يسترك يا الشاوي. الف تحية لك يا خويا العزيز، الله ينورك ان شاء الله، الله يكبر بك ان شاء الله كما كبرت بيا ان شاء الله. هيا نركب معك ان شاء الله في ذا القطار ونروح، نروح وين ما يرجعش. الله العظيم يا خويا. بلينك اروح عندي، اروح عندي نجمعوا شوية ونديروا live ونسحروا كيف كيف. اروح خيي، اروح يجي خيي طيبوا كاش حاجة نسحروا. كتب لي يا بلينك عز ديال رمضان الكريم، تعيا ما تديهاش فيهم والله العظيم خاوتي. لا كبر قلبي خاطر تعرف شحال éviter، بصح الله غالب. انا فانا عندي قلب، وانا فانا عندي عمر، وانا فانا عندي انساني، الضمير تاعك يأنبك ما تقدرش، لازم ترجع له خاوتي. واحد يتحكك عليك يخسر لك في حياتك بلا والو، تقدرش خاوتي ما تقدرش. والانسان دروك راه ما راش ينجم، بنادم كبر ما راناش نجمو كاع. بكري والله تقطع عليا ما نديها فيك، بكري نشوف حاجة وندير روحي ما شفتهاش، ونسمع حاجة وندير روحي ما سمعتهاش ونفوت. بنادم ما راش ينجم دروك تقول لي كلمة من بعد حيه، قادر دروك واحد تقول له كلمة تركبوا la tension ما تكشي يرجعها لك، قادر تحقر واحد دروك تصبح قنطه خارجه له، ولا يصبح لك بالسكر، ولا يصبح قبضته la tension يصبح معوق. مش حاجة سهلة تحكك على واحد وما تكشي يرجع لك، مش حاجة سهلة تحقر واحد ولا تحامي مع واحد على واحد بلا والو. بنادم ما راش ينجم. هذه غربه، نرفد هم الغربة ولا هم ال commentaire تاعك ولا اش نرفد؟ بنادم شارع، بنادم يرفد هم الغربة ولا هم الخريه ولا هم الفراق تاع الحباب ولا هم الفراق تاع الوالدين. هذا ما نقول لك في ذا العواشر، لا عندي عاد كاش دعوه عند سيدي ربي. هذه هي المرة اللي تطلع معايا، اللي يدخلوا عندها، اللي تطلع معايا تقول لي صح انت marié، تحوس على كواعط، c'est qui موسى، موسى il est mort، شكون c'est qui؟ تيجي تقول لها موسى مات ويكتبوا لها بال 600 واحد، يبين لك باللي اكثرية دوانه. كون يكتب لها واحد هي بروحها ما تشوفش commentaire، واحد زوج ثلاثة ما يشوفوش commentaire، ترموا كاع قلوبهم كحلين يدخلوا عندها 500 من عندي، تقول لي اوه والله طلع لي تخلع قوريه، تقول لي واش تكون انت؟ والله دخلوا عندي، يدخلوا عندها يروحوا كاع من عندي لعندها. موسى مات داير عامل سرق سبردينا من الجامع، واد اسمه داير هارب من الحبس، ضرب امه وجاهنا، بقول واد الكلمات يكتبوهم كاع ما كاش، كاع العقل ما يستوعبهمش. ومن بعد منين ننزلها يشوفاني 500 ولا 600 يدخلوا عندي، يعاود يطلع لي ال live. منين نزيدو داخل يعاودوا يروحوا كاع من عندي، يقعدوا غير ولاد الفاميليا عندي. وانا دوك نضل نعس في الفروخه انايا، غير اللي يخرج نبلوكيه، نضل نعس انا دروك. سرق والله سرق سبردينا من الجامع، ضرب امه، وهاد الكلمات كاع ما كاش، هكا يكتبوا وخلاص. اقسم بالله امين دي زاد، اقسم لك بالله الناس حقارين، هذا الناس حقارين وغيارين غيارين غيارين، حسبنا الله ونعم الوكيل فيهم. هكا داروا الوالدين غير بالغيره حتى دخلوهم تحت التراب باه ريحوا، تدخلوهم تداوهم للدايمه، غيرهم دايرين، غيرهم يخدموا، غيرهم يعملوا، غيرهم حتى طفروها فيهم. رجعنا ذاك نخلصوا مع فروختهم، والدينا خلصوا مع والديهم، وحنا رانا نخلصوا مع فروختهم دروك، غير السلاك اللي ما كاش منهم. لا اله الا الله محمد رسول الله. خوتي السلام عليكم وربي يحفظكم. في الليل ان شاء الله نتلاقاو مع بلينغ وزكرو وتخديرو منا جماعتنا منا ملهيه مقران، نضحكوا شوية مع تاوعنا وخلاص. الله يستركم ان شاء الله، وربي يقدركم على سيدنا رمضان ان شاء الله، وربي يقدركم ان شاء الله الصيام، وربي يقدركم كاع على الصيام وعلى الخير وعلى القضيان وعلى كل شيء كاع. الله يحفظكم. نتلاقاو بعد 10:30 ولا ان شاء الله 10:30 نتلاقاو، ولا إحدى عشر غير ربع ولا. السلام عليكم خالتي.